لا، قبل ما نبدا الموضوع، كنظن بانه كاملين كتعرفوني مزيان وكتعرفوا ندى راه كبرات معاكم. ندى راه منين كانت عندها 15 عام، دابا راه عندها 25 عام، راه 10 سنين هذه وانا كن partager معكم حياتي، وكتعرفوني وعارفيني كيفاش دايرة وعارفين عقليتي كيفاش دايره، وانتم اكثر ناس عارفين بانني انا الا بغيت ندير شي حاجة ما كنتخباش مور شي واحد. انا نهار نهار كنت كنبغي ندير شي حاجة اما عمري كنت كنتخبى مور شي واحد، كنديرها نيشان، حيت انا ما كنخاف من حتى شي واحد، كنخاف من الله اللي خلقني. سمعتوني؟ انا راه ما كنخاف من حتى شي واحد. انا كنت باغا نحيد الفولار ولا كنت باغا نحيد الزيف ديالي راه غنحيدو نيشان وغادي نطلع بحال اللي كيف درت مليار مره، ولكن انايا اقسم بالله ما باغا نحيد فولار ديالي ومرتاحه في حياتي هكا، وما عرفتش بنادم شنو بغا عندي، وما عرفتش بنادم علاش كيحفر ليا، وما عرفتش بنادم علاش شبعني. ونزيدكم السيدة اللي صوراتني داك الفيديو وبارطاجاتو، كنقول لك اقسم بالله العظيم إيه ما تبقى فيك. انا يا بلاتي دارت معايا السيده، غادي نمشي عندها، نرجعوا للكاميرات وغادي نشوف شكون هذه اللي صورات وبيا ولا بيك. كنقول لك قدام هاد الناس اقسم بالله العظيم إيما تبقى فيك، فهمتيني؟ انا راه ما شديتينيش في شي بلاصة كندير شي حاجة ولا شديتيني في شي boîte ولا شديتيني، انا جالسة في الصالون بحالي بحال اي مراة، صاوبت شعري، كنصاوب ضفاري، فرحانة براسي، ناشطة مع راساتي. علاش انا دايرة الفوران ما نقدش راسي؟ علاش انا في داري كنبقى دايرة الفوران بحالي بحال اي مراة؟ اي مراة كتمشي للصالون راه كتحيد الفولار ديالها وكتقد حالتها وتصاوب راسها وتهلا في راسها. علاش انا بالضرورة نقد راسي للناس؟ راه كنقد راسي لراسي، لداري، لراجلي، كنفرح براسي انايا. فين هو العيب؟ علاش كاينين شي ناس هجموا عليا لو انت درتيها ولا انت تعمدتي؟ انا كون بغيت غادي نطلع نيشان بوجهي. راه هادشي اللي خصكم تعرفوا، انا راه ما كنخاف من حتى واحد، راه ما كنخاف. شوفوا دوك الناس اللي كيصيفطوا لحمزة كيقولوا ليه حمزة فيق وعيق، راه هادشي اللي كنا كنقولوا ليك، راه ما تصلح ليكش، راه هي اللي دارت داكشي، راه ما هي ولا ما هي. نتوما ما عزيزش عليكم تشوفوا شي بنادم مرتاح في حياته، وما عزيزش عليكم تشوفوا شي جوج كيبغيو بعضياتهم ومرتاحين، سمعتوني؟ حيت بنادم واخا يكون صابر حتى هي ويصبر حتى هي، واحد النهار غادي ينفجر. وفعلا خليتونا ننفجروا وخليتونا انا وحمزة نوض، عمرنا تضاربنا وخليتونا في طريقكم نتوما تضاربنا ونوضنا صداع خايب. عرفتوا نحط لكم تصاور، ما نقولش لكم ال dressing البارح كله تشتت، كله هرستو. علاش؟ حيت كنشوف راسي بنادم تابعني وكيضغط عليا. راه شوفوا ما كنبارطاجيش معاكم، والله ما كنبارطاجي معاكم، حيت ما بقيتش كنبغي نعطيكم الحاجة السلبية. كون وليت باغي نعطيكم الحاجة السلبيه، علاش كتشوفني شي وقيتات كتجي كنغبر؟ علاش؟ حيت كنتعرض للضغوطات وكنتعرض للظلم من الناس تابعيني، فهمتوني؟ يعني تصاوري شي حوايج كتعطيهم غير لصاحبتي، ولا كل مرة كيتصيفطوا بنمره في شكل، كل مرة تصويره كتصيفط لراجلي، كيطلعوا في اللايفات بالعاني كيبقاو يسبوا فيه وكيسبوا في عائلته وكيبقاو يسبوا في امه ويسبوا في باه، هما بالعاني كيبقاو يضغطوا عليه وعلى عائلته باش هو ما يقدرش يتفارق معايا، فهمتوني؟ واش نقول لكم؟ انا اي واحد بغى يشتت ليا الشمل ديال داري وبغى يشتت ليا الشمل ديال عائلتي، الله ياخذ فيه الحق بالنار، سمعتوني؟ حيت انا كبرت يتيمة وبنتي دينا غتكبر يتيمه، ما بغيتش بنتي الماس هي تيتم في باها. المهم واخا هو مسكين صابر، يعني واخا كاع داكشي اللي كيوصلو داكشي اللي كيجي، شوفوا حسبي الله ونعم الوكيل وحق الله.